الأب والابن والروح القدس إله الواحد آمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفافنا يومنا، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر من خطئ إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجينا من الشرير، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين. السلام عليك يا مريم، يا ممتلئة نعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء، ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح. يا قديسة مريم، يا والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأ، الآن وفي ساعة موتنا. آمين. نؤمن بإله واحد، آب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح، ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، إله من إله، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساوي الآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر، ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وصالح إنسانا وصلب عنا على عهدي بيلاطس البنطي، تألم ومات وقبر وقام في اليوم الثالث كما شاء في الكتب، وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الله الآب، وأيضا يأتي بمجد عظيم ليجيز الأحياء والأموات، الذي لا فناء لملكه، ونؤمن بالروح القدس الرب المحيي المبثق من الآب والابن، الذي هو مع الآب والابن، يسجد له ويمجد الناطق بالأنبياء والرسل، ولكنيسة واحدة جامعة قدسة سوية، ونعترف بمعبودية واحدة لمغفرة الخطايا، ونترجى قيامة الموتى والحياة الجديدة في الآتي. آمين. أيها السموح يا سلام
اليوم الثاني تقدمت نفوس الكهنة والراهبات. عم نتأمل اليوم يا رب بتقدمة كل نفوس الكهنة والمكرسين رهبين وراهبات، ومعك عم نطلب ونصلي الحصاد كثير والفعل قليلون. اسألوا رب الحصاد أن يرسل فعلة لحصاده. نعم يا إله الرحمة، بين إيديك نوضع نفوس كل المكرسين والمكرسات لإلك، تتحميهم بتوب رحمتك من تجارب العالم المهلكة، وتحتى هن بدورهم يكونوا متيقظين لحضورك فيهم، تيقدروا يقودوا أبنائك بشهادة حياتهم المتجلية بأفعال الرحمة لأيام حقيقية عمثال أيامتك. أمين. يا يسوع الكلي الرأفة، مصدر كل خير، ضاعف نعمك فينا حتى نتمم باستحقاق أعمال الرحمة، فيستطيع كل من يرانا أن يمجد أبا الرحمة الذي في السماوات. يا ينبوع محبة الله، أسكن في القلوب النقية المستحمة في بحر الرحمة، المشعة كالنجوم، المضيئة كالفجر. أيها الآب الأزلي، انظر بعين الرأفة إلى جماعة المختارين في كرمك، إلى نفوس الكهنة والراهبات، واغدق عليهم بركاتك بحق المحبة في قلب ابنك حيث تضمهم. أعطهم القوة والنور ليقودوا الآخرين إلى طريق الخلاص، ويرنموا بصوت واحد ودون انقطاع التسبيح، ويمجدوا رحمتك اللامتناهية إلى أبد الأبدين. أمين. أيها الآب الأزلي، إني أقدم لك جسد ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح ودمه ونفسه ولاهوته تعويضا عن خطايانا وخطايا العالم أجمع، بحق ألامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، بحق ألامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، بحق ألامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، بحق ألامه الموجعة بحق ألامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، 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 بحق ألامه الموجعة ارحمنا بحق ألامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع. من عمق أعماقي الضلال ندعوك يا أيها الآب الأزلي، إني أقدم لك جسد ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح ودمه ونفسه ولاهوته تعويضا عن خطايانا وخطايا العالم أجمع، بحق آلامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، بحق آلامه الموجعة ارحمنا وارحم العالم أجمع، بحق آلامه الموجعة ارحمنا
بحق آلامه الموجعة، ارحمنا وارحم العالم أجمع. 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 قد عمانا أيها الآب الأزلي، إني أقدم لك جسد ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح ودمه ونفسه ولاهوته. بحق آلامه الموجعة، بحق آلامه الموجعة، بحق آلامه الموجعة، بحق آلامه الموجعة، ارحمنا وارحم العالم أجمع. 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 بحق آلامه الموجعة، بحق آلامه الموجعة، ارحمنا وارحم العالم أجمع. ارحم يا رب، ارحم شعبك، ولا تسخط علينا إلى الآب الأزلي، إني أقدم لك جسد ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح ودمه ونفسه ولاهوته. تعويضا عن خطايانا وخطايا العالم أجمع. بحق آلامه الموجعة، ارحمنا وارحم العالم.
بحق آلامه الموجعة. ارحمنا وارحم العالم أجمع. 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 يا أرحم الراحمين، يا مفزع اليائسين، يا مورد الجائعين، يا منهل الظامئين، يا مرفأ التائهين، املأ حياتي صفاء. أنت الدعاء والمجيب، أنت الهوى والحبيب، أنت الدواء والطبيب، أنت البعيد القريب، أنت اللطيف الرهيب، املأ حياتي عطاء. أيها الآب الأزلي، إني أقدم لك جسد ابنك الحبيب ربنا يسوع المسيح ودمه ونفسه ولاهوته. بحق آلامه الموجعة. بحق آلامه الموجعة. بحق آلامه الموجعة. ارحمنا وارحم العالم أجمع. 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 بحق آلامه الموجعة. ارحمنا